قعدت لنا واحد شحال ساعة طريق. ساعة ونص. ساعة طريق. تراقد انا تسقسي فيها يا اخو. Alors, on vient d'arriver, bon, ماشي دوك صافي واحد 20 minutes هكاك درنا la réservation تاع l'hôtel. On n'a aucune idée واش حنديرو دوكا ما بيد تلحق midi parce que قالونا حتى midi باش تقدر دير check-in تاع la chambre وتدخل et voilà. Normalement اليوم ما نديرو والو، بالك نونطرينيو برك و نروحوش للبحر ولا غدوه. راك العشية كاع. اسمع ماشي قلنا لهم في سيوم. واش كاين مازال ما شفتش. هاي la mer مازال طالع مار. Sur-Mer راني Sur-Mer خوتي. سيباستيان. وراقد. It was nap time. هذا وين littéralement. Aucune idée واش حنديرو. بالي بلي حنونطرينيو. Donc نسينا في déjà نوت باش من بعد يبان le fond. L'humidité اللي في فوق 100%. راكم تشوفوا ال résultat تاع l'humidité. Back to the hotel again. Bon, déjà, first things first, I have to shower. ومن بعد نروحو لل centre هذاك تاع سينيا. Probably have dinner or post workout. كي شارجيت الكاميرا حنشارجيها بهذا ال câble. L'avantage تاع سوني اصحاب الكانون ايوب. نيكون. Later that night. Deuxième jour, chambre vue sur terre كما قلنا. الجوع يا اخ. نحطو هاي. نهبطو خليه يجي وين راك مخلص في باطل خو. Bon هاد la vidéo اللي راكم تشوفوها مور ال petit déjeuner ما هبطتش معايا كاميرا ما حبيتش. دوك انا رايحين لواحد البلاصة اسمها الصدقة رياض اللي يعرفها. كي شفت في GPS normalement c'est واحد 50 minutes تاع الطريق و apparemment بلاصة بزاف شابه. Donc let's go. الرمل مخلط بالملح. الرمل مخلط بالملح littéralement. تشوف بلي شغل شحال كاين هنا واحد 100 كيلو اكثر يا اخو من الهيكا. تبان لي اكثر من هيك. تسمى منين رانا من الهيك ليك بالك واحد 50 الطرف الطرف كاين واحد 50 كيلومتر. كي تشوفها تبان واحد 200 ولا اكثر ليك. بولي الهيكا فوق هيك في l'horizon شغل تشوف كيما في les films زعما هذوك les mirages زعما كي يكون في الرمل راك شايف كيما شغل هيك كاع بحر. Bon انا خارجين من السبخه دوكا ولدو جوايه 5 6 هكاك نحكمو الطريق ل Alger وهذا ما كان. ندحسو ولا نهربلو خاوتي خير. ندحسو تبان ندحسو. Bye bye خو. Bon هنا جينا les arènes d'Oran تاع الطوموبيلات. رياض اللي هو يدير لنا تلاقى مع الشطور ونخرجوا. رياض هادو les découvertes هادو كاع تاع رياض تما من الاخر. خاوتنا على فيس اللي على بالي على تسمى هاد les arènes d'Oran على بالي بلي تكريو 1908 و تسمى construite en 1908 و l'inauguration 1910. هي ترفد 10000 spectateurs مانيش غلط، و تغلقوا exactement في les années 1960. هذا ما كان ماشي guide و هاد العفايس هادو نشتهم في جوجل ما نكذبش عليكم، هذا واش نعرف. السلام عليكم. اسمع واش اسمها البلاصة هادي؟ ماشي les arènes، تسمى الحومه. حومه ما على بالي. GPS ينادي. الاخر درنا GPS وحنا نمنو غير بال GPS، من ذاك رميناها على الهاوية. هذا ما كان. Je pense dernier arrêt قبل ال repos، قبل ما نولي. Voilà تسمى موراها نديرو بين repos خفيف ومن بعد 4 سوايع طريق. عبالكم واش remarquيت كي تجي الوهران، يعني ماشي غير وهران، تسمى hors Alger، العفسة الاولى اللي remarquيتها que ce soit في les places touristiques ولا تكون وين تكون، كي تمشي بكاميرا واحد ما يهضر معاك. Les Algérois ما تزعفوش على واش حنهضر، بصح صح حنا وين تمشي يقول لك ممنوع في Alger، ما على بالو هو اللي يقول لك ممنوع، ما بالوش علاش يقول لك ممنوع هكذا. Deux كي رحنا في هذيك السبخه جزنا على واحد البيستا، ما بيش لا فيلماريات كي كنت انا نسوق، يا ودي كارثة كارثة. قلت له دوك يسرقونا، يهبطوا الا هبطوا سرقونا، قلت له نمشي ما نعلبوها suspension بنوات. لو كان بلاصة جات هكاك في Alger صح يحبسوا يكريسيو كيديروا لك faux barrage normal. وخرجنا تاني شغل في واحد une petite ferme هكاك شغل دار السيد هذيك، c'est une maison تاع كش واحد، وكاين une petite ferme وكانوا عباد تما، واحد الشيخ تاني شغل ورانا طريقيتو تاني. Si c'était des Algérois تما تولي شغل بلا طوموبيل ولا بلا كاميرا تخصك عفسه. C'est ce qui est bien تسمى hors Alger. هذا هو بدا هنايا تسمى وراني، هذا هو عنده واحد 10 minutes تسمى دوك نستناه يولي كاع هاك. Et voilà, donc c'était mon séjour à Oran. هذا وين كملت المونتاج، donc حنزيد غير هاد la vidéo l'outro. En fait كنت راح ندير واحد la vidéo تاع la première semaine تاع ال congé تاعي كي كنت نونطريني، voilà هضرت على body recomposition، كنت راح نديرها مع الاول، puis je me suis dit non, la vidéo تجي بزاف طويلة، ça va pas donner envie de voir. Donc حندير probablement une deuxième vidéo اللي نكمل نهضر على عفسه واحدة اخرى من غير body recomposition. Et ça veut pas dire بلي c'est la reprise des vlogs. Donc les vidéos هادو اللي راني نديرهم c'est خطره في 3 شهور ولا في 4 شهور، c'est juste le contenu اللي نحس بلي حيفيد، و la seule raison اللي مازالني ندير عليها les vidéos c'est parce que j'aime faire des vidéos، ماشي راني نحوس une audience ولا communauté، c'est juste que انا نحب ندير هاد les vidéos، c'est tout. المهم guys, hope you enjoyed and drop a like, subscribe ولا comment, whatever you want. See you next time.